صحيح، شط العرب هو اللي يربط بين دجلة والفرات. وين؟ ببصرة الخير والسياب. الشاعر سألناه قبل شوية، وهذول الجسور اللي ورانا شو اسمهن بالله؟ يلا، جسر التنومة، والثاني اللي وراه الإيطالي. عمي والله شطار، وتعرفون ديرتكم كل الزين، وتعرفون البصرة اللي رفعت راسنا بخليجي وجمالها.